التحذير والإغراء. إياك والشر ونحوه نصب، محذر بما استتاره وجب. ودون عطف ذا لإن ينسب، وما سواه ستر فعله لن يلزما، إلا مع العطف أو التكرار، كالضيغم الضيغم يا ذا الساري. وشذ إياي وإياه أشذ، وعن سبيل القصد من قاس انتبذ. وكمحذر بلا إن يجعلا، مغرا به في كل ما قد فصلا.